التي تبحر أتعبها الإبحار، وما عادت تتحمل مجاديفها، وفي عرض الأزرق الكبير يترقبها الموت بدم البارد، وموج يخنق ما تبقى بالأنفاس، الغابات تحصي جثثها من الأخشاب، والبحار مقابر مشتعلة بالهاربين. لا سماء فوقنا، في عزلتي أعجن أحلام اليقظة بالنبيذ، أراني مثلا أصعد سلما فارغا يتكئ على الخواء، والنهار رمادي بيد خشنة يتلف أثر الصعود، يسقط سقف السماء على رأسي وأتيه في الفراغ بدون أصابع أستعملها في الإشارة إلى العراق، تركنا الصعود وصادقنا الهبوط. دلني يا قلبي على أقرب هبو أربي فيه الفرح، ربما يكبر ويصعد خمسة سلم الروح. أتوسد لغما، قبل أن تسقط كل الشعارات ضد الأرض والسماء، ستقودني بوصلة الحلم إلى الفتنة، وساركض عاريا في الشارع العام غير مبال بزيف الحكمه، ساركب دراجه هوائيه تماما كما في فيلم بالابيض والاسود، وانتظر صفاره الانطلاق لادمر العلبه السوداء التي في راسي. ويسأل عابر وهو يمر في السقاء الضيق محشورا في أسنانه عن سر الفتنة القابعة في ذهن العالم، وتسأل مذيعة التلفزيون ويترقم ابتسامة.